اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال. اللهم أعنهم وسددهم لما فيه صلاح البلاد والعباد. اللهم احفظهم بحفظك وتولهم برعايتك، واجعل ما يقدمونه لعبادك في ميزان حسناتهم ورفعة في درجاتهم، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة الجدير. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام.